بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله جيت نقدم لكم هذا ال bonnet او turban كما بغيتو تسموه، هذا تاع الحمام او الدوش. شوفوا بكتان القطونه يخرج روعه. غادي نمدها لكم فصاله بطريقتين فقط، بمتر من القماش. انا يعني قاطعه منها متر ومنها متر. قماش هذا قطعته 35 في le mètre. كان غالي شوية، عاود هود راه واصل حتى 30 في le mètre، وعندكم فايده كبيرة فيه. انا هنايا عندي متر ونص على متر، لانه العرض تاعه يجي فيه متر ونص. هنايا راني قاطعه فقط متر باش تفهموني مليح. شوفوا هنايا راه الكتان راني تانيته على اثنان، وهذه القطعة اللي راني نوريكم فيها هي اللي غادي نفصلوا فيها ال bonnet تاعنا، وهذه القطعة غادي نفصلوا فيها الحزام تاع ال bonnet نتاعنا. شوفوا الحزام درت فيه 8 سنتيمتر على متر، هذا هو. هنايا راني شكلت 6 تاع الحزام باش تفهموني مليح، وهذا اللي بقى لي هو اللي نفصله بونيات. دوك نوريكم كل شيء موضح في الصورة. هنايا راني ندير كل حزام فيه 8 سنتيمتر باه نسطر، ومن بعد نمقصهم. شوفوا كيما راه موضح في الصورة. انايا هاكا ندير بستيلو باه ما يجينيش عوج. ها هو راني سطرته، خرجوا لي 6 تاع الحزامات، وهذا اللي بقالي هو اللي نفصله بونيات. راه متني على 2، يخرج لي 6 تاع البونيات. متر فقط تخرج لكم 6 تاع les bonnets، فيه فايده. واي مبتدئة بغات تبدا المشروع تاعها هذه هي فرصتك، روحي شري متر تاع قماش قاطونه وبدي المشروع تاعك، مشروع ناجح 100%، وعليه الطالب، عليه الطالب بزاف. شوفوا هنايا راني نمقص الحزامات تاعي، نعاود ناكد لكم فيهم 8 سنتيمتر على متر، طول فيه متر. ها هو نحطه على جنب. دروك نفصل ال bonnet تاعي. ال bonnet تاعي شحال فيه؟ فيه 29 سنتيمتر على 50، 29 سنتيمتر على 50. هنايا هاد القطعة هنا البنات راه فيها نصف سنتيمتر على 2. نجو هنايا نديرو كاع 29 سنتيمتر كيما هاكا، 29 سنتيمتر على 50. القطعة راها متنية على 2، غادي نخرج 6 تاع البونيات. دوك تشوفوا باش تفهموا. شوفوا هنايا راني حددت كاع 29 سنتيمتر على راها على نصف متر، 50 سنتيمتر. شوف وتبقى لكم هذيك القطعة. هذيك القطعة تقدري ديريها حزام المرة الجاية، فيها متر. شوفوا هذا هو ال bonnet الأول، فيه زوج تاع البونيات لأنه راه متني على 2. ها هو هنايا خرجت 3. كي نمقص هكا غادي كل وحدة نمقصها على 2 باش نخرج 6 تاع les bonnets. نتمنى تكونوا فهمتوني. قلت لكم متر تاع قاطونه تخرج لكم 6 تاع البونيات. طبقوها كما طبقتها تنجحوا فيها ان شاء الله. هذاك هو les chutes اللي بقى لي، هذا مكان. شوفوا ها هو 6 تاع البونيات. نحكموا القطعة تاعنا هذه نتنوها كما هكا على 2، تولي فيها 25 على 25، والعرض فيها 29 سنتيمتر. نفصلوا ال bonnet تاعنا كما هكا. هاني قربت لكم الكاميرا باش تفهموا مليح. هنايا نحكموا الجهة المغلوقه، نعبروا منها 13 سنتيمتر كما هكا، 13 سنتيمتر، ونهودو نديرو 13 سنتيمتر، وندخلو هذاك ال coin نديرو 7 سنتيمتر، ونعاودو نديرو هاد التقويسه كما هكا ونمقصو. هذه هي الفصاله تاع ال bonnet تاعنا. هذا مكان من الفوق راها مغلوقه ومن التحت راها مفتوحة. شوفوا البنات هذه هي الفصاله تاعنا. شوفوا كيخرج ال bonnet، هذا مكان. البنات شوفوا انا راني فاصلة 6، تبغوا تحطوا هذيك اللي فصلتها كل وحده تحطيها فوقها وتفصلي، تبغي تعبري كل وحده تعبري لها العبر تاعها وتمقصي، ديري 13 على 13 تدخلي ب7 وتمقصي. انا هنايا تبغي تدخلي بهذيك اللي فصلتها حطيها فوقها ومقصي، تخرج لكم كيما هاك. نعطيكم الفصاله الثانية، هذه الفصاله الثانية، هذا الكتان ثاني فيه متر. انا هنايا غادي نخرج 4 تاع les pointes مثلث. شوفوا هنايا راه عندي متر، المتر طويتها من جيت المتر ونص. قلت لكم العرض تاع الكتان تاعنا فيه متر ونص، تحكموا نتوما هذيك المتر تطووها من جيت المتر ونص كيما هاك، وتعاودوا تاني تطووها باش تشكلوا هاد المثلثات، يخرجوا لكم 4 تاع المثلث، يخرجوا قد قد. نمقسوهم باش نفهمكم القطعة اللي بقات لنا هذيك نخرجوا منها 2 تاع les bonnets. شوفوا هنايا خرجت 4 تاع les pointes. نتمنى تكونوا فهمتوني. هي قلت لكم نطوى المتر من جهة المتر ونص، ونعاودو تاني نطووها باش نشكلو 4 مثلثات. هادو هما، خاطش انايا عندي طلبية تاع les pointes وعندي طلبية تاع بونيات، يليق غير من متر نخرج هاد الكمية. وانا الكتان ما نمقصاش حتى ندرسه مليح، الا فيه فايده نمقصه، الا ما فيش تندرسه مليح باش يخرج لي الفايدة تاعي. قلت لكم هادو تبيعوهم غير 15000، عندكم 90000، 90000 تقلعوا منها دراهم القماش اللي قطعتوه 35000، راها عندكم فايده خير وبركة. شوفوا هنايا خرجت 4 تاع les pointes مثلث، هي فقط من متر قماش. هذا مكان هذه القطعة اللي بقات لي، هذه هي غادي نخرج منها 2 تاع البونيات كيما القياس اللي مديتها لكم في الاول. هنا عندي نص متر على متر، تبقى لكم نص متر نيشان. البنات نجو نعبرو 29 سنتيمتر كما درنا في الاول. هذه هي، شوفوا 29 تدوها من الجهة تاع نص متر، تدوها من دي الجهة، واللي بقى هو اللي نديروه الحزام، غادي نديرو فيه 8 سنتيمتر، 8 سنتيمتر كما درنا في الاول. وهنايا ديروا 29 سنتيمتر. دوك فهمكم، نسطرها نمقصها كما هكا. قلت لكم من متر خرجت 4 تاع les pointes مثلث، وخرجت 2 تاع البونيات. كل وحده تروح تشري متر تاع قاطونه وتجربه، والله العظيم هاد الفصاله ناجحة 100%، ومكاش اللي مدتها لكم في اليوتيوب. نتمنى اللي وصلت لهنايا دير لي like غير حق المجهود اللي راني نقوم به باش نمد لكم اي معلومة واي خدمة راني نخدمها، وهذه impossible اي خياطة تمد لكم هاد الاسرار تاع الخياطة. شوفوا هنايا هاني مقصتها، تحصلت على 2 تاع البونيات. ها هو ال bonnet الاول وهذا ال bonnet الثاني، وهذا الشريط اللي بقى لي هو اللي غادي نخرج منه الحزام. الحزام فيه 8 سنتيمتر على متر. نتمنى البنات تدعموني باش نواصل معاكم ونمد لكم اي سر من اسرار الخياطة. انا ما عندي حتى مشكل، نتمنى كاع تخدموا وكاع تنجحوا، وكاع ان شاء الله كاع اللي عمرها ما خيطت تخيطهم. وبدوه كمشروع، والله العظيم مشروع ناجح 100%، وعليه الطلب بزاف، خاصة في فصل الشتاء. الناس كي تحمم ولا تدوش تبغي تنشف شعرها، وهاد القماش جاي حنين، جاي ينشف الشعر. ها هو الشريط الاول وهذا الحزام الثاني. تبقى لكم هذيك القطعة، خبوها كاش نهار تسحقوها بي ولا. هادو هما، ها هو ال bonnet الاول بيه بالحزام تاعه، هذا ال bonnet الثاني بالحزام تاعه، وها هما. 4 تاع les pointes اللي خرجتهم. كلشي فصلته قدامكم، ما قطعت لكم حتى مقطع. نتمنى تجربوها وترسلوا لي في الصفحة تاعنا في فيسبوك، اسمها الخياطة والمشاريع الصغيرة. ترسلوا لي في الخاص ونجاوب اخواتي. هنا البنات نروح نخيط. انا هنايا المتر الاولى اللي قلت لكم خرجت 6، انا نحكم كيما هكا كاع البونيات تاعي نخيطهم، ما نقعدش نخيط بالواحد، انا نخيطهم كاع ونروح ندير لهم surjet. هنا البنات اللي ما عندهاش surjet تخيط وتعاود، انا سيرجيتهم وعاودت خيطت وعاودت، نبغي نخيط ونعاود. نتوما الا ما عندكمش surjet ما كاش مشكل، المهم عاودوا الخياطة. اللي عندها الزيكزاك دير زيكزاك. شوفوا هنايا كاع سيرجيتهم، كاع 6 تاع البونيات كاع خيطتهم وعاودت لهم خياطة وسيرجيتهم. نروحو هنايا نديرو بلاصة لاستيك. بلاصة لاستيك هنايا فيها 1 سنتيمتر. انا درت دخلت لداخل قد نصف سنتيمتر وخيطت، خليت بلاصة 1 سنتيمتر. انا هنا البنات كان متوفر عندي لاستيك هذاك الرقيق، خدمت به عادي، درت فيه 13 سنتيمتر وخدمت به. نتوما الا عندكم لاستيك تاع 1 سنتيمتر خدموا به تاني عادي، يجيكم تاني روعه. انا خدمت للامانة غير بداك الرقيق، ما كاش متوفر عندي هذاك تاع 1 سنتيمتر. شوفوا هنايا ركبت كاع، خيطت تاني بلاصة لاستيك، ونروح كاع تاني نركب لهم لاستيك. شوفوا ركبت لاستيك وخيطتهم من ومن. دروك نجو في المرحلة الاخيرة باش نركبوا الحزام تاعنا. انا هنايا عينت المنتصف، نروح ندير لهم بليات. شوفوا هنايا ندير 3 بليات، المنتصف راه منا درت 3 بليات من لهيه، ونجي منا الثاني ندير 3 بليات. المنتصف تاعنا يقعد بين البليات، يقعد في الوسط. نتمنى تكونوا فهمتوني، حاجة سهلة. تبغوا ديروا بليات، تبغوا ما ديروش، اختياري. انا كاين بونيات اللي درت لهم بليات، كاين بونيات اللي ما درت لهمش، خدمتهم عادي. شوفوا هنايا نقلبوا ال bonnet تاعنا دوك نوريكم باش تخرج لنا la finition من الامام. نقلبوا ال bonnet تاعنا ونعينوا المنتصف تاع الشريط تاني تاع الحزام، نعينوا له المنتصف ونحطوه فوق ال bonnet كيما هكا، تحطوه وتخيطوا، تبدو من الوسط كيما هكا. قلت لكم ال bonnet الوجه تاعه راه من التحت، انا نبغي la finition بعد نخدمها من الفوق. كيما هكا البنات. من بعد نروحوا للحزام تاعنا، شوفوا نحكموه كيما هكا ونخيطوه. شوفوا نخيطوه مقلوب، نعاودو نقلبوه كيما هكا. كلشي راه واضح، نتمنى كاع تفهموا، ما كاينش اللي تقولي ما فهمتش. شوف ها هو الحزام الثاني خيطته ودرك نقلبه، ها هما نقلبهم باش ندير la finition تاعي الاخيرة. ساهل يا البنات، ساهل والله العظيم، ما يدي معكم وقت، في نهار تخدموهم كاع. كما قلت لكم فيه فائدة، فيه سعر البيع البنات. انا هنايا كلشي بعته 15000، حتى les pointes تاع المثلث بعتهم 15000. شوفوا متر تجيب لكم 90000، تقلعي دراهم كاع شريتيه ب35000، تقلعي 35000، والفايده راها باينة، راه فيه فايده. وفي من بعد لقيتها غير ب30000. القماش راه يهود، القماش صراحة هود، ما قعدش غالي كما كان العام اللي فات. كان غالي، كان 40 حتى 45، هاد العام 35، وهاد اليومات راني متبعة واحد الباجه طلعها حتى ب30000. شوفوا كيما هكا. وانتي كمبتدئه شري غير متر وجربي يا سيدي، لبسيه غير انتي وبناتك بلا ما ديري مشروع. شوفوا هنايا البنات خيطتها، درت لها la finition كانت موضحة في الصورة. شوفوا كي خرجت top، تخرج روعه، ما كانت حتى خيطان تتبربيش. شوفوا هنايا هذه هي la finition. شوفوا هذوك ال saumon اللي فصلتهم. خيطتهم، وهادو هما les pointes تاعي تاني كاع كفيتهم، وهادو هما البونيات تاعي. شوف تاني كاع كملتهم روعه. والبنات هاد القياس يلبس الكبير ويلبس الصغير، مقاس standard. انا بناتي قست لهم جا عليهم، وانا يا قسته جا عليا. هنايا ميطره خرجت منها زوج بونيات وربعه تاع les pointes، وميطره تاع قاطونه خرجت منها 6 تاع البونيات. الى هنا ناتي الى نهاية الفيديو. نتمنى يا ربي تكونوا كاع فهمتوا، ونتمنى كاع تجربوا كاع تنجحوا فيه باذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء الى فيديو لاحق ان شاء الله. ما تنسونيش البنات بال like، ما تبخلونيش، الله يحفظكم ال like باش الفيديو تاعنا يطلع في محرك البحث. دمتم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء الى فيديو لاحق ومشروع اخر ان شاء الله.